عشان تنتج من طيور الروز او الفيشر وتشوف احلى انتاج، لازم قاعدة اولى اول حاجة تعملها هي تحديد الذكر من الانثى. عشان كده في الفيديو ده هقولك على اهم العلامات والدلالات اللي تقدر تحدد الذكر من الانثى في الروز والفيشر عشان تشوف احلى انتاج وتشوف احلى زغاليل. انصحك تتابع الفيديو من اول نقطة لاخر نقطة في الست نقط اللي هنقولهم عشان تستفيد وتقدر تفرق بين الذكر والانثى. اهلا بكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. يا ترى ايه هي الدلائل والعلامات اللي نقدر نشوفها على طائر الروز او الفيشر نقدر نحدد اذا كان الطائر دوت ذكر او انثى، خصوصا ان المبتدئ بيجد صعوبة في التفريق بين الذكر والانثى في بغبغاء الروز او الفيشر، على عكس طبعا البادجي اللي بيكون سهل جدا التحديد نوعا ما الذكر من الانثى، لان في علامات بتبقى ظاهره تشوفها بعينك، بتكون سهله ان تقدر تفرق بين الذكر والانثى. زي ما انت شايف في البادجي الاسترالي، دول عصفورين نفس اللون بس واحد ذكر واحد انثى، بيكون التفريق بينهم سهل جدا. زي ما انت شايف لون الكير بتاع العصفور دوت ازرق زاهي، ولون الكير بتاع العصفور دوت بني. طبعا دي انثى وده ذكر، فبيكون التفريق بينهم سهل بين الذكر والانثى. ده بالنسبه للفيديو ده هقول لك الدلائل والعلامات اللي تشوفها على طائر الفيشر او الروز تقدر تحدد اذا كان ذكر او انثى، زي ما قلنا خصوصا للمبتدئين، لان زي ما قلنا في الروز وفي الفيشر بيكون الموضوع صعب شويه، وده لعده اسباب اذكر لك منها للتحضير. بتلاقي الذكر والانثى هما الاثنين جوه العش وبيحبوا العش بتاعهم ومنتمين ليه جدا، وطائر خجول بطبعه، يعني اول ما تيجي تقرب من القفص تلاقيه جري، هما الاثنين جوه العش. فممكن مثلا تقول ايه اللي جوه العش هي النتايه، لا، بتلاقي الاثنين جوه العش طول الوقت، فبتلاقي صعوبه في التحديد بينهم. حتى لو في بيض بتلاقي هما الاثنين بيحضنوا على البيض، لو في زغاليل بتلاقي هما الاثنين بياكلوا الزغاليل. فدي كلها بتبقى صعوبات بتواجه المبتدئ في تحديد الذكر من الانثى في طيور الروز والفيشر. في الفيديو ده هقول لك 6 علامات تقدر تشوفهم بعينك او تلاحظهم، تعرف عن طريق العلامات دي تميز الذكر من الانثى. بسبب التقارب الشديد في الشكل بين الذكر والانثى في طيور الروز والفيشر، الناس عاده او اللي المفروض تعمله هو تحليل الدي ان اي، ولكن الدي ان اي بيكون صعب خصوصا في مصر، لان صعب تلاقي معمل بيعمل تحليل دي ان اي للطيور، في نفس الوقت بيكون غالي الثمن. فالناس اللي بتعمل دي ان اي دي بتقتصر على الناس اللي عندها بغبغانات غاليه وبتكون ثمنها غالي نوعا ما، فساعتها ممكن يعمل تحليل دي ان ايه عشان يقدر يحدد الذكر من الانثى، خصوصا اللي هم ممكن ياخدوا وقت كبير على بال ما يبتدوا يشتغلوا، فيكون هو من البدايه عارف ان هم قص يعني ذكر وانثى مش ذكرين او نتايتين. فموضوع الدي ان ايه دوت بيكون صعب شويه اللي انت تعمله علشان روز او فيشر. طيب ايه العلامات اللي اقدر اشوفها؟ زي ما قلنا احدد الذكر من الانثى. طبعا في علامات بتبقى عباره عن اجتهادات، يعني ناس اجتهدت وقالت عليها ومش دايما بتنجح بنسبة 100%. انا برضو هقول لك على العلامات دي وهقول لك على العلامات الاكيدة اللي تحدد دي ودي، فيبقى انت عارف كل العلامات اللي تقدر تحدد بينهم. فزي ما قلنا اول علامة هي شكل الراس، وهوريك صورة دلوقتي بتبين شكل الراس الذكر من شكل راس الانثى. دايما تلاحظ ايه؟ تلاحظ ان الذكر هو اللي راسه عريضة شوية عن راس الانثى، تحس ان الراس بتاعته رسمه كده مرسومه بشكل عريض، انما الانثى بتكون مسحوبه وبتكون حجمها اقل شويه من الذكر. يبقى دي برضو علامه اقدر اميز بيها الذكر من الانثى، خصوصا في الاجواز الكبيره. يبقى زي ما قلنا هتلاقي الراس بتاعه الذكر اكبر شويه من راس الانثى، هتلاقيها مفلطحه راس الذكر، انما راس الانثى هتلاقيها مسحوبه. يبقى دي اول علامه معانا. العلامة التانية هي شكل الديل بتاع الطائر. هتلاقي طائر الديل بتاعه عامل حرف الفي من تحت كده، اخر الديل هتلاقيه عامل رسمة حرف الفي او السبعة، وهتلاقي طائر تاني عامل حرف اليو او الديل بتاعه من تحت عريض عن الطائر التاني. فدايما هتلاقي الحرف الفي دوت هو الذكر، حرف الفي او السبعة هو الذكر،
انما العريض او حرف اليو هو الانثى. طبعا زي ما قلنا دي كلها اجتهادات، ولكن اوقات كتير بتقدر تحدد فعلا الجنس. ففي ذكر عريض او يو انثى، اسفل الديل او اخر جزء في الديل بتاع الطائر. فدي كانت العلامه الثالثه هي حجم العصفور. دايما تلاقي الذكر ارفع شويه من الانثى، يعني بتكون الانثى حجمها اكبر، ودايما تلاقي الانثى قريبه للارض، يعني الذكر بيكون اطول منها سنه، متبقاش اطول كتير، ولكن دايما الانثى سبحان الله عشان وضع البيض بتلاقي هي اقرب للارض، يعني اقصر شويه من الذكر، انما الذكر بيكون ارفع وطويل. طبعا انت ممكن يكون عندك مثلا انثى ضعيفه او مش متغذيه كويس، ففي الحاله ديت هتلاقيها هي الارفع. فعشان كده لازم تكون عارف ان الجزء اللي عندك دول او القص اللي عندك دول متغذيين كويس، فتقدر تحدد بينهم، ما يكونش واحد متغذي وواحد لا، فهتكون الطريقه ديت مش فعاله بنسبه 100%. ولكن برضو تقدر تحدد عن طريق قرب النكايه للارض. طول ما احنا ماشيين في العلامات هتلاقي علامه بعد علامه من اللي انا بقولها بتكون اقوى في التحديد، لحد ما هنوصل لعلامه هقول لك هي دي اللي بنسبه 95% تحدد لك نوع الطائر ذكر او انثى. العلامه اللي معانا بعد كده او اللي هي رقم 5، المسافه بين رجل الطائر. الطائر وهو واقف على المكسم بتبص على المسافه اللي بين رجله هنا وهنا. دايما تلاقي الذكر المسافة اللي بين رجله من هنا لهنا أقصر من المسافة اللي بين رجل النتاية. دايما الأنثى بيكون رجليها أوسع في الوقفة، المسافة اللي بينها أوسع من الذكر، وده لأن عظم الحوض نفسه بيكون أوسع عند الأنثى من الذكر، وده لأن طبعا الأنثى دايما الحوض بيكون أوسع أو عظم الحوض بيكون أوسع عشان وضع البيض. فانت ممكن من الوقفه تبص تلاقي في طائر رجليه ضيقه جنب بعض وطائر اوسع سنه عن التاني، يبقى ده طبعا هو الانثى. فدي برضو كانت طريقه من الطرق. طيب العلامه رقم 6 اللي اقدر احدد بيها الذكر من الانثى. انا عايزك تركز قوي في النقطه ديت لان مهمه جدا وليها عامل كبير جدا في تحديد الذكر من الانثى. في طيور الفيشر الذكر والانثى بيساعدوا بعض في بناء العش. ركز معايا في الموضوع ده. في طيور الفيشر الذكر والانثى هما اللي بيساعدوا بعض في بناء العش، فبتلاقي هما الاثنين بيبنوا العش. في الروز الوضع مختلف تماما، المسؤول عن بناء العش الاول هو الانثى. يعني معنى الكلام اللي انا لو حطيت مواد تعشيش جوه القفص زي مثلا الكارينا او القش او سعف النخيل، هتلاقي في الفيشر الانثى والذكر بياخدوا الحاجه ديت ويبنوا بيها العش، ولكن هتلاحظ ان الانثى امهر واذكى في تقطيع. لو انت حطيت ورقه او حطيت سعف نخيل بيقطعوه وبيحطوه جوه العش وبيبنوه، هتلاقي الانثى هي اللي شاغله دماغها ببناء العش في الفيشر، وهي الامهر في التقطيع مش زي الذكر. فبكده نقدر نحدد الانثى بسهوله في الفيشر. في الروز بقى الموضوع اسهل بكتير لان الانثى هي المسؤوله عن بناء العش. في الروز برضو في علامه مهمه جدا ان الانثى بتقطع سعف النخيل او ورق الاشجار او الحاجه اللي انت حاططها مواد التعشيش، هتلاقيها بتقطعها وبتحطها في جسمها، بتحطها في ديلها، بتحطها بين جناحها، بتشيلها عشان تخش العش بعد كده تبني بيه. فانت اول ما تشوف الحاجه دي، يعني انت لو حطيت مواد تعشيش ولقيت الانثى الروز بتقطع وتحط في جسمها كده وتخش تبني، يبقى دي انثى 100%. بنسبه 95% الطريقه ديت بتكون ناجحه. ولكن خلي بالك ان يكون في حاجتين متوفرين. اول حاجه يكون الطيور كبيره، ما يكونش طيور صغيره، يكون طيور سنها كبير معدي السنه مثلا عشان تقدر تجرب الطريقه ديت. تاني حاجه يكون العش نفسه فاضي ما فيهوش مواد تعشيش، يعني ما يكونش هم اوريدي بانيين العش بتاعهم، يكون لسه هيجهزوا العش. يعني تحط عش فاضي وتحط مواد تعشيش وتستنى تشوف مين اللي هيجهز العش بتاعه. يبقى الانثى هي اللي بتبني العش في الروز. في الفيشر هما الاثنين بيساعدوا بعض، ولكن الانثى بتكون اذكى وامهر في بناء العش وفي تقطيع سعف النخيل.
يبقى كده ال6 علامات دول اول ما اشوفهم او اول ما الاحظهم هبتدي اعرف الذكر من الانثى بكل سهوله بالروز والفيشر. في ناس بقى بتجرب البندول وناس تقول مش عارف ايه، كل الكلام دوت انا لا اعتمده اطلاقا في المزرعه. ال6 علامات دول هم اللي لازم تحدد بيهم الذكر والانثى. طب انت لسه مبتدئ وعايز تجيب طيور ومش هعرف الاحظ الحاجات ديت، اعمل ايه؟ في الحاله ديت انصحك تجيب طيور من حد موثوق فيه، حد يكون انت عارفه، ما يكونش واحد اول مره تجيب منه، وتجيب طيور تكون شغاله، يعني اشتغلت عنده قبل كده، طلعت قبل كده عنده عش او 2، بحيث يكون الطيور دي مضمونه اللي هم ذكر وانثى ويكونوا شغالين، وانت تجيبهم تبتدي واحده واحده خبرتك تزيد معاك. في نهايه الفيديو اتمنى اكون قدمت لك معلومه مفيده، يا ريت ما تنساناش في اللايك والاشتراك علشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله، علما ان الفيديو ده موجود ضمن قائمه تشغيل خاصه بالروز والفيشر، خش اتفرج عليها على القناه عندنا، هتلاقي فيديوهات هتفيدك جدا في الروز والفيشر وطريقه تربيتهم والتفريخ منهم والانتاج.